عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم العزيز القرآني. هذه الحلقة رقم 1080، ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية. المبدأ الخامس: السلام دين السلام. ونحن في صلاة سورة الفتح، يعني نستقي منها كما استقينا من سور سابقة المواضع التاريخية عن القتال الدفاعي في الإسلام. هي الحلقة الخامسة من سورة الفتح. يقول سبحانه وتعالى: ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد سنة الله تبديلا. ربنا سبحانه وتعالى يخاطب المؤمنين في ذلك الوقت. دول كانوا وصلوا بقى يعني إلى إيمان هائل رائع، وعندهم الرغبة في التضحية، وقل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، قل لا تربصوا بنا إلا إحدى الحسنيين ونتربص بكم إلى آخر الآية. فلما تحقق قال تعالى: الله اشترى من أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. لما أنت يعني تبيع نفسك لربنا دفاعا عن دينه، سواء بالجهاد القولي زي ما احنا بنعمل، أو بالقتال لما تتعرض لهجوم غادر معتد عليك، ففي الحالة دي مش حد يقدر يهزمك. ده معنى ولو قاتلكم الذين كفروا. شوف بالك، قاتلكم يعني هم اللي اعتدوا عليك، مش قالك ولو قاتلتم الذين كفروا، قالك ولو قاتلكم الذين كفروا. لو اعتدوا عليك، ده دولة إسلامية مسالمة وعندها استعداد، وعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل، ولا تبدأوا حربا أبدا، لا تبدأ هجوما على أحد، وإنما ترد الهجوم وبمثله. احنا هنتعرض في بعض لقواعد وتشريعات القتال في الإسلام. لكن شو بقى؟ ولو قاتلكم الذين كفروا واعتدوا عليكم وأنتم بهذه القوة النفسية والحماسة، لابد يتغلبوا. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. وده بقى شرع ربنا، وده منهاج ربنا. لا بعد كده لك سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد سنة الله تبديلا. احنا قلنا في كتاب القرآن وكفى ان كلمة سنة، وقلنا برضو في الكتاب اللي هو بتاع الإسناد، ان كلمة سنة هي بمعنى الشرع وبمعنى المنهاج، وبتنسب لربنا، ما بتنسبش لبشر. يقول لك سنة الله. أما النبي أسوة، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. فهنا سنة الله حين تكون تشري نفسك، بمعنى أن تبيع نفسك ابتغاء مرضات الله، ليس في الاعتداء، وإنما في مواجهة الاعتداء. يعتدي عليك آخرون كافرون معتدون، وتواجههم بكل ما تملك من قوة، أنت لابد أن تنتصر ولابد هم أن ينهزموا. ليه؟ لأن دي سنة الله، ده منهاج الله جل وعلا، ده اللي ربنا سبحانه وتعالى وعد به. علشان كده الآية بعد كده احنا كنا بنقوله من أجل هذا. سبحانه وتعالى يقول: هو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد ما أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. احنا الآيات دي يعني تذكر شيئا لم تذكره كتب السيرة، وخصوصا كتاب ابن إسحاق، أول واحد من كتب السيرة من دماغه. الجماعة كفار قريش، على خلاف بقى ما ذكرته كتب السيرة في حكاية معاهدة الحديبية، لا هو حصل فيه حرب وانتصر فيها المسلمين اللي هم مش معاهم سلاح يكفي. و يعني الله سبحانه وتعالى هو الذي نصرهم، بمعنى ايه؟ ان هو حمسهم وانزل السكينة في قلوبهم، والملائكة وجنوده لم تروها حمسهم. فبالتالي بقى بعد لما دكم شافوا في البداية ان هم مواجهين ناس هياكلوهم اللي هم بتوع قريش، فراحوا متراجعين. ده معنى هو الذي كف ايديهم عنكم وايديكم عنهم ببطن مكة، يعني بالجزء يعني الاتجاه الجنوبي من مكة،
هما كان طبعا رايحين عشان خاطر يحجوا. من بعد أن أظفركم عليهم، من بعد ما نصركم عليهم. يعني يعني السيستم اللي حصل ان هم شافوا جيش عايز يهجم عليهم، فحدث المبايعة، يبايعونك تحت الشجرة، وبعدين بعد كده كلهم بقى متحمسين وفدائيين، وحصل في اول اشتباك، دكهم شافوا الكلام ده فراحوا متراجعين ودخلوا مكة. ده معنى والذي كف ايديهم عنكم وايديكم عنهم ببطن مكة من بعد ان اظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. شوف خلي بالك، بتلاقي الآية مقسمة لقسمين، قسم فيه إشارة تاريخية والذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم بطن بعد ما أظفركم عليهم، وقسم يرجع إلى لا إله إلا الله وكان الله بما تعملون بصيرا. ونفس الحكاية في التشريع، بتلاقي آيات التشريع بتزين يعني في الآخر منها شيء يدل على أنه جل وعلا عليم وحكيم إلى آخره. ربنا سبحانه وتعالى في الآية اللي بعد كده بيصف الناس دي اللي هم الكفار قريش، يقول لك هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله. يعني انتوا رايحين عشان خاطر تحجوا، ومعاكم الهدي تقدمونه لمن يحج هناك، والهدي معكوف مربوط، ومسالمون ومش معاكم سلاح الا سلاح المسافر، حاجات صغيره يعني، والهدي منتظر انه يروح هناك محله عند البيت الحرام. فهم صدوكم عن هذا، هم الذين كفروا صدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا ان يبلغ محله. المشكله ايه بقى؟ واحنا اشرنا الموضوع ده قبل كده. المشكله ان كان في ناس مؤمنين في مكه لم يهاجروا، وناس بتكتم ايمانها، فلو حدث في حرب جوه مكة ممكن الناس دي تموت. فالآية بتقول هنا ايه؟ الله سبحانه وتعالى يقول ايه؟ ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم. يعني تطؤوا الوطء في الموضوع ده بمعنى الحرب والدخول المكان، يعني وأرضا لم تطؤوها، يعني لم تدخلوها محاربين يعني. فانتوا لو دخلتوا مكة وفي حالة الحرب، هو ربنا كف ايديكم عنهم وكف ايديهم عنكم ورجعوا. لو انتوا رحتوا وراهم وحصل حرب داخل مكة، جاز تقتل الناس، رجال ونساء مؤمنين ما تعرفهمش، وتبقى ديت يعني عار كبير جدا. ده معنى ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم. ربنا قال سبحانه وتعالى يدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. برضو الآية مقسمة إلى قسمين، القسم الأول إشارة تاريخية والقسم الآخر يعني عن ربنا سبحانه وتعالى. لا 26 إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية. يعني هم يعني دلوقتي انت بتصد ليه عن المسجد الحرام؟ ده معناه انك انت يعني انت جاهلي، وده كان ده موجه للسعوديه، للبيت السعودي اللي بيحكم. ده بيت ربنا مش بيتك. لكن هم عندهم حميه الجاهليه، لان ده بقى البيت بتاعه ومحدش يخش بيتي. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحميه حميه الجاهليه، وعشان كده وقفوا عشان خاطر يصدوا عن المسجد الحرام الذي جعله الله جل وعلا للناس كافة، العاكف فيه والبادي. فإيه المقابل بقى؟ فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين. قلنا السكينة اللي هي الملائكة التي تثبت قلوب المؤمنين، وألزمهم كلمة التقوى. ليه بقى ألزمهم كلمة التقوى؟ ربنا قال ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. يعني صدق عن المسجد الحرام مش معنى كده انك تعتدي عليه. لكن احنا بقى في حاله حرب ان هم جم وواجهوا المؤمنين، وبعدين من اول الاصطدام راحوا راجعين ودخلوا كذا كذا، انت بقى ما تخشش بقى تعتدي عليهم.
والزمهم كلمة التقوى، يعني أن يقفوا عند هذا، وكانوا حق بها وأهلها، يعني كانوا حق بها، وكان الله بكل شيء عليم. برضو الآية بتختم بما يخص يعني صفات ربنا جل وعلا. الآية اللي بعد كده، لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لا تدخلون المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ده بقى ان هو بدايه الموضوع اللي جت في الاخر خالص، ان النبي راى انه يطوف بالبيت في سلام وفي امان، فحكى هذه الرؤيا، فالناس تشوقت وقال لك خلاص نروح ونحج الى اخره، فحدث كل بقى السيناريو اللي قيل قبل هذا. فربنا سبحانه وتعالى حقق هذا. وكانت الحل ايه بقى؟ إن لما المشركين تراجعوا ودخلوا مكة والمؤمنين مش رضوا يقتحموا مكة، فحصل في اتفاق اللي هو سمي بعقد الحديبية، واللي هو كان مقدمة لفتح مكة. أهلا وسهلا بكم أحبتي من رجلكم حصاد قرآنية وفي قناة أهل القرآن موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.